دابا الفران. هادو اول نهار غادي نفرق فيه حتى العصر. هو هذا اليوم شبعنا ناس، ولكن واحد الليلة فيفا ستار فيفا موبايل اللي كطيح كتسمع الجماعة. الله يوصل عليك يا رسول الله. Buonasera او buongiorno، فيديو جديد، فطور جديد عاوتاني. ها هو فطور غالي وتيحضر. دابا غنمشيو direct ناخذ خبز ديال الدار، ناخذ شي خبزه واخا خلينا parisienne. ها هو ان شاء الله. المهم السلام عليكم. شي خبيزه الله يحفظك، شي خبزه هكا. انا شي جوج بوطاج من هذوك، الله يجعل البركة. قري شي حراش عاوتاني، ديروا بحال هكا، يعطينا شوية من السوريز والبازيليكا هو عنده هنا. Buonasera او buongiorno. 5 القسمين دابا حنا مشينا تقدينا المسائل الله يبارك، فطورنا اللعيبات. غنطلعوا للدار نوريكم التوشيات هادو parisienne باش ما نصيدوش فيه بحال البارح، مشينا ليه ما لقيناش والاتاوش اسماك هما هنا. غنطلعوا دابا نكملوا هادشي ان شاء الله. اما هادو اول نهار غادي نفرق فيه حتى العصر. هو هذا اليوم شبعنا ناس، ولكن واحد الليلة فيفا ستار فيفا موبايل اللي كطيح كتسمع الجماعة. الله يوصل عليك يا رسول الله. اليوم ان شاء الله فطورنا غادي ندوز هو بلبل. شوفوا واش نديرو عاوتاني ان شاء الله باذن الله. الله تقدينا باريس ربح صيدنا فيه ما لقيناش، ودابا بخير اللهم ولك الحمد. مع الفطور نتلاقاو ان شاء الله عاوتاني. Voilà العشيرات ولا عشرات، الفطور ديالنا هو حضر الحمد لله. ها هو نصاوبو بلاطة ديال الاسماك. هذا الدجاج هنايا غنديرو السحور، وهنايا les tomates، هذا ال basilic الحامض الربيع parisienne، خديت خبز ديال الدار بطبوط بغرير دياغوش. المهم غنوريكم كل حاجة بوحدها ان شاء الله مع الفطور، تشوفوا داكشي كيفاش داير ان شاء الله. كل شيء امامكم. شي شحال الساعة؟ الساعة القسمين الله يبارك. هاجي هيا غندخلوها دابا الفران ان شاء الله، وغندوز عاوتاني نكملوا الشيء الاخر. هادو راه شريناهم وهادو صوبناهم الله يبارك. دابا الفران، نحطو هاد اللعيبة هادي في الفران ان شاء الله باش طيب بحال هكا. شوية وفاش طيب ان شاء الله نتلاقاو. شو هادي شنو هي دابا هنا؟ هادي la sauce ديال البيتزا، هاي tomate cerise، هذا ال basilic غنوري لكم. ها هو هذا هو الحبق والثومه، الكسكسه، الزعتر، شوية ديال البزار، شوية الملحة، شوية الملح. المهم كل واحد يزيد داكشي اللي بغا، ونخليو هادشي يطيب. هادي la sauce ديالنا ان شاء الله، وهذا نقادو شي كاينه بالباله. Voilà هادي ديال الفطور دابا، هادي ديال فطورنا ان شاء الله، وهادي ديال سحورنا ان شاء الله. ها هو صاوبتهم بجوج الله يبارك. ها هو هذا الطويجين هذا ان شاء الله نطيبوه على الفاخر. هذا راه طيبناه في الفران هنا في الدار والله يبارك. ها هي باش نفطروا دابا ونكملوا عاوتاني ان شاء الله. بصحتنا وبراحتنا، بصحة فطوركم. ها هو فطورنا ديال اليوم في الدار ان شاء الله، بيتزا، الحوش، حوايج طيبنا شي في الدار الله يبارك، طبوط، درير، بسابيس، ضروري الحريره، ضروري الحريره الله يبارك. وباقي واحد طاجين شاور ديال السحور ان شاء الله، الله نحطوه على الفاخر باش نفطرو ونرجعو ليه ان شاء الله مع السحور. وضروري الدكيك كاينه شادي ما كاين والو، بالصحة والراحة الله يبارك. علاط اخرى عاوتاني هي في الدرب، هبط تفطر الخير موجود الله يبارك.